أعوذ بالله السميع العليم وبوجهه الكريم وسلطانه القديم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم. اللهم يا حي يا قيوم يا ذا الجلال والإكرام برحمتك نستغيث. أصلح لنا شأننا كله ولا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين ولا أدنى. أصبحنا وأصبح الملك لله وحده لا شريك له، بيده ملكوت السماوات والأرض وهو على كل شيء قدير. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه صلاة ترضيك وترضيه وترضى بها عنا يا رب العالمين. أيها المستمع الكريم، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. تحية لكم من القاهرة من مسجد سيدي علي زين العابدين، حيث نحتفل باستقبال فجر يوم جديد نتوجه إلى الله عز وجل فيه بالدعاء أن يفتحه علينا بكل خير وأن يختمه لنا بعمل صالح متقبل، اللهم آمين. أيها المستمع الكريم، دارت الأيام وها نحن نستعد مع هؤلاء الوفد الكريم ضيوف الرحمن الذين يتوجهون إلى بلد الله الحرام وإلى بيته الحرام كي يكونوا في ضيافته يؤدون هذه الفريضة، فريضة الحج التي افترضها الله عز وجل على المستطيع من أمة محمد صلى الله عليه وسلم. فهنيئا لهم أيها المستمع الكريم، ودعاؤنا إلى الله عز وجل أن يوفقهم وأن يتقبل منهم وأن يعينهم على أدائها على خير وجه إن شاء الله، وأن يعيدهم بذنب مغفور وسعي مشكور وعمل متقبل إن شاء الله، وأن يكتبها لنا جميعا في قادم الأيام. أيها المستمع الكريم، هيا بنا نبدأ هذا اللقاء بالقرآن الكريم، فنستمع إلى تلاوة مباركة من سورة الأنعام يتلوها علينا الشيخ محمود أبو الوفا الصعيدي. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وعنده مفاتح الغيب لا يعلمها إلا هو، ويعلم ما في البر والبحر، وما تسقط من ورقة إلا يعلمها ولا حبة في ظلمات الأرض ولا رطب ولا يابس ولا رطب ولا يابس
مبين وهو الذي يتوفاكم بالليل ويعلم ما جرحتم بالنهار ثم يبعثكم فيه ليقضى أجل مسمى ثم إليه مرجعكم ثم ينبئكم بما كنتم تعملون وهو القاهر فوق عباده ويرسل عليكم حفظه حتى إذا جاء أحدكم الموت توفته رسلنا وهم لا يفرطون ثم ردوا إلى الله مولاهم الحق ألا له الحكم وهو أسرع الحاسبين قل من ينجيكم من ظلمات البر والبحر تدعونه تضرعا وخفية لئن أنجانا من هذه لنكونن من الشاكرين تدعونه تضرعا وخفية لئن أنجانا من هذه لنكونن من الشاكرين قل الله ينجيكم منها ومن كل
يشركون قل هو القادر على أن يبعث عليكم عذابا من فوقكم أو من تحت أرجلكم أو يلبسكم شيعا ويذيق بعضكم بأس بعض انظر كيف نصرف الآيات لعلهم يفقهون وكذب به قومك وهو الحق قل لست عليكم بوكيل لكل نبأ مستقر لكل نبأ مستقر وسوف تعلمون وإذا رأيت الذين يخوضون في آياتنا فأعرض عنهم حتى يخوضوا في حديث غيره وإما ينسينك الشيطان فلا تقعد بعد الذكرى مع القوم الظالمين وما على الذين يتقون من حسابهم من شيء وما على الذين يتقون من حسابهم من شيء ولكن ذكرى لعلهم يتقون
وذر الذين اتخذوا دينهم لعبا ولهوا وذر الذين اتخذوا دينهم لعبا ولهوا وذر الذين اتخذوا دينهم لعبا ولهوا وغرتهم الحياة الدنيا وذكر به نفس أن تبسل وذكر به أن تبسل نفس بما كسبت وذكر به أن تبسل نفس بما كسبت ليس لها من دون الله ولي ولا شفيع وإن تعدل كل عدل لا يؤخذ منها أولئك الذين أبسلوا بما كسبوا لهم شراب من حميم وعذاب أليم بما كانوا يكفرون قل أندعو من دون الله ما لا ينفعنا ولا يضرنا قل أندعو من دون الله ما لا ينفعنا ولا يضرنا ونرد على أعقابنا بعد إذ هدانا الله ونرد على أعقابنا بعد إذ هدانا الله كالذي استهوته الشياطين كالذي استهوته الشياطين في الأرض حيران له أصحاب إلى الهدى ائتنا
هدى الله هو الهدى. قل أندعو من دون الله ما لا ينفعنا ولا يضرنا قل ونرد على أعقابنا بعد إذ هدانا الله كالذي استهوته الشياطين في الأرض حيران له أصحاب يدعونه إلى الهدى ائتنا قل إن هدى الله هو الهدى وأمرنا لنسلم لرب العالمين وأن أقيموا الصلاة واتقوه وهو الذي إليه تحشرون وهو الذي خلق السماوات والأرض بالحق ويوم يقول كن فيكون قوله الحق وله الملك يوم ينفخ في الصور عالم الغيب والشهادة وهو الحكيم الخبير. صدق الله العظيم.
صدق الله العظيم. إن له لحلاوة وإن عليه لطلاوة وإن أعلاه لمثمر وإن أسفله لمغدق وإنه يعلو ولا يعلى عليه. وبعد أيها الأخوة المؤمنون، فقد استمعنا إلى تلاوة قرآنية مباركة لما تيسر من سورة الأنعام، تلاها علينا القارئ الشيخ محمود أبو الوفا الصعيدي. ولا زلنا هنا في ساحة مسجد سيدي علي زين العابدين بحي السيدة زينب بمدينة القاهرة، وننقل لكم شعائر صلاة الفجر. اخوتنا في رحاب الإيمان، زيارة بيت الله الحرام فضلها يغمرنا في الدنيا والآخرة. فيقول الرسول الكريم: من حج هذا البيت فلم يرفث ولم يفسق رجع من ذنوبه كيوم ولدته أمه. صدق رسول الله صلى الله عليه وسلم، وهو ما يبين أن الحج يكفر جميع ذنوب الإنسان السابقة، كما قال رسولنا الكريم: الحج المبرور ليس له جزاء إلا الجنة. وهو بيان لعظيم فضل الحج في الآخرة. اللهم ارزقنا فضله في الدنيا والآخرة. لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك.